ما تحلبيهمش، ما ترحميهمش. لا، شكون صديق؟ يا صديقك؟ ربي يا ربي وتخسر مش ما كاش صداقه ستيف، انت راك يا مع ربي. الاعداء. بصح كي تخسر الأعداء. بالك تخسر برك. انا خوتنا هذه من قبل لعبت وهربت لي، تهربين سينياليوك دوكا الحق. carré هاي مستيل carré. انا والحس وزادكا. ما عجبنيش. ما تقدرش تعجبك هذه الاغنيه. انت مريض انت، انا الحس وتحل في فمك. والاخر كي تجي تشوف انت مثلا الاخر الديو اللي داروا دكتور دري مع امينام، I need a doctor صاحبي. ماشي كيف كيف، ماشي les styles واحد، ماشي كيف كيف. لا لا، كي تشوف ده يا امينام. اخو، كي تشوف الفيلم انت تاع جوني داب ولا تشوف فيه تيتانيك، بعد تروح تشوف يما عباك تحس بلي راح تخرا، تحس بلي راح تخرا خير، تروح تخرا خير ما تشوف المسلسل تاع يما. بعد من هوليود تحبط لخوليود. ايه، ما تجيش، راك فاهم، ريح. بصح كي تشوف انت الاغنيه تاع امينام. بعد تشوف شكون هذوك الممثلات، تشوف بينيلوب كروز، من بعد تروح تشوف مونيا تقول لك رخيص توحشتك في مسلسل ويما ما حبتناش نتزوجوا. شنو هذا؟ شو هذا يا خرا؟ شنو هذا؟ زي كاين حاجه اسحاق، كاين حاجه كي تجي تشوف انت الراب تاع لطفي دوبل كانو كي خبط كاع groupe الاخر تاعو ماشي normal خويا. كل يوم بوراكا بوراكا ما جاج. انا في رمضان عم بالي راح نخلطها، نحكم الماكله sans pitié، دوك نخربطها لكان نحبطها وجداني فيك، نحكم الدربوكه دوك. معناها كنت حافظها من بعد خلاص. نحكي من لا لا، اسحاق اسحاق اسحاق، انت نعرفك حقاني ما تكذبش، اعطينا رايك في لطفي دوبل كانو في الراب. OK، انا اعطيته، انا مديته لطفي دوبل كانو. انت ما تكذبش على في بالي. وقته rappeur قوي، ما كاش كيفاش، قوي، كان يعمر لسان، قوي قوي. بعد هذيك لطفي كبر. وما تماشاش مع واحد style اللي هو auto-tune راك فاهم، راك فاهم. انا قلت شفت كيما زيدان دا Champions League ومنا وقال لهم خلاص نحبس، يعني نروح من الباب الكبير. انا نقول له كان لطفي دار هكاك امبراطور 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 في المغرب العربي كاع. انا هذا واش قلت، الناس ما فهمتش، قال لك انت تهضر على لطفي دوبل. لا لا، بصح هضرت هضره logique ومليحه بزاف وشابه وتحترم عليها. ثم انت حب انت تلمو تحبه وتعزه بزاف، حبيت يخرج بهذيك الصوره. ما كنتش حابه parce que كنت نشوف غنى ماشي اللي نجحت له موراها زاد طلق، كنت نشوف غنى تاعو. من بعد طاح بعد. ما مشاش بزاف غنى تاعو، ما نحبهالوش parce que حبك كي كنت صغير انا كنت ندير والكمان والكمان والكمان، ما jamais كانت في راسي ندير نغني راب، نسمع غير لطفي يحكي واحد الطفله، يحكي واحد des histoires، قلت هذا مجنون، هذا وش عنده في راسه؟ يا يحلف فيك. يضحكك، اغنيه تضحكك. عندي بقرة ماشي normal، غنيها غنيها يا صاحبي. كافية، انا كلها كنت حافظهم والله والله. والاخرى بلاد الميكي بلاد. كيفاش انا نقول لهم، كيفاش انا نقول لهم باللي كنت نسمع، كان واحد الغناء تاع ابوكا يعجبني، كان داير buzz، كنت نسمعه، كنت نسمع فيانسو، كنت نسمع عيسى، كانوا واعرين، كانوا فيانسو كنت نموت عليه، وانا نقولها له. في وقته، لا لا، في وقت لطفي كان شكون اللي كان في وقت لطفي؟ Génération تاع غدوه. خلي record مليح record. لا، في génération. انا كنت نسمعه، ما نكذبش. شكون اللي كان في génération تاع لطفي؟ شكون؟ ها؟ ال génération تاع لطفي ذاك الوقت شكون اللي كان معاه؟ ما كانش concurrent، ما كانش. ام بي اس ملاح ملاح. ام بي اس كنت نسمع فيه، ام بي اس عمي هو اللي حلبني فيهم. شكون؟ فكرني اغنيه تاع معروفه ام بي اس، نسيت. ام بي اس رابح اللي كانوا يغنوا، لا نسيت الغناء هذاك، كانوا يغنوا بزاف engagé. حبيبتي رشا l'équipe 30 ورده 30 ورده، هاي افتحوا الدوب. الطوكس ما كنت نعرفهم خاوتي، الطوكس والله ما عرفت كيف بديت الراب. مرخفين في الجولات مع اسحاق مرخفين. ما عنديش culture كبيره في الراب انا خاوتي، ما عنديش culture كبيره. رشروش thank you رشا. انا اقول لك فوبيا، انت بتحكي فوبيا، انت تحكي نقول لك حاجة انت. après قلت لكم في هذيك ال génération كان يعجبني فيانسو سفيان اللي في كندا. كيما اسمع هذيك الاغنيه تاع قلت له اسحاق، اسحاق هذيك الاغنية تاع انت هو ما باغي، كيفاش نسيتها؟ عاود جا جيبي. اوه رشروشه يا رشروشه، خلاص رشا يا رشا خلاص والله جميل وسيم. هاي l'équipe، هاي l'équipe. فهمتوا ماهوش خوتي؟ بعيد، ماهوش بعيد l'équipe. Bande à Sas، لا. هاي ماشي لا. ستيف Bande à Sas. تكلم ستيف قاعد غير حل فمك. عيسى، عيسى حبات. نسمع والله غير انت خوتي malgré الاخرين قاصحين، بصح انا حبات اللي واعر. هذيك الاغنية اسحاق، هذيك الاغنية تاع حبيبتي عوامه تعرف شي. عزو كانت تعجبني تاعو، عزو تاع نحب نعيش بال matériel الالماني، نحب عزو كان مليح، كان يعجبني عزو. عزو العنابي. اه. راجل يعجبني عزو، عزو هاي. عزو، عزو عبا كيف صرالو؟ ضرب هذيك طاحت شويه. ايه لا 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 لا، ما محقروه بزاف، الصحافة يعيطوا له باش يبهدلوه بالعاني، والله والله. والله هو نيه يروح ويبكي في les plateaux، ايه تحقر بزاف والله والله والله. والله. فوجي سمعته مع تيافكا، مع تيافكا freestyle كنا نغني، كان freestyle ب tricot faux، ب tricot faux هادو، كان freestyle هذا واش سمعت له فوجي. اعطيني رايك في تراب كينغ الاغنية تاعو. تراب كينغ unique وحده unique. Vulgaire. لا كاع vulgaire، les rappeurs كاع vulgaire رغيس. شكون في بالنسبة لك اكبر vulgaire في le monde كاع؟ في الجزائر، نهضروا في الجزائر. في الجزائر شكون؟ تراب كينغ. الجزائر عيسى، عيسى. اه oui. اه. صح في le monde. تاع تاب، هذا تاب، هذا تاب خلاص، هذا تاب توبا ما زادش بان كاع خبا. OK في le monde. في le monde، في ال monde vulgaire ما هما ما عندهمش هذه vulgaire، ما vulgaire عندهم normal، كلش مباح. ماشي صح. مثلا دقيقة شوف les rappeurs تاع فرنسا شكون يعجبك؟ امرسي، امرسي. دودو، دودو مشي. واش رايك في الاخر في دودو. بيانال، بيانال، واش رايك في بيانال؟ دودو. امشي يا كلبة ليف، امشي امشي. ما نمشي، راني قعدت لك هنا. يا ستيفو. خليه اسحاق وسخن. قول لي واش رايك في واش اعطينا رايك. راكي عايشه في لبنان دودو؟ دايرين في عنابه انا هنا. علاش راكي دايرة لبنان؟ دوك شي طلع عليها ليك. علاش راكي دايرة لبنان؟ نحبها نحبها. OK ان شاء الله تسكني فيها. واش قلت لي رغيس؟ PNL. قويين بزاف. ماشي normal عندهم واحد. انا PNL يشبهني، كيفكرني انت تفكرني فيه، عباك علاش؟ الاحساس انت وياه le même شو عندكم. non هو بزاف جاي بزاف بزاف deep. بزاف deep، والموسيقى بزاف بزاف. يا هابطين طلعوا سير جابونيه. بزاف حنينه، بزاف calme. امشي امشي يا اخي. دودو، دودو معليش، دودو معليش معليش. امشي. معليش. امشي، من قبل هربت لنا انا ومحمد رغيس. يا دودو، يا دودو. امشي. دودو. كلبة الذئب، كلبة الذئب. معليش دودو معليش، احط هو يهبل فيك، هو يهبل فيك. بعثت لك باش نتمسخر بك، بعثت لك باش نتمسخروا بك.